طيب ما العمل الصالح الذي ينبغي للمسلم أن يحرص عليه في هذه العشر؟ المحافظة على الصلوات الخمس والفرائض يا أيها الأحباب، ثم يزيد عليها بالنوافل: التوبة النصوح، والإكثار من الاستغفار، صيام التسع، الإكثار من الدعاء، كثرة قراءة القرآن، بر الوالدين وصلة الرحم، كثرة التكبير والتهليل، فإنها من السنن الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم. الإمساك عن الأخذ من الشعر ومن الأظافر فإنها من السنة حتى يذبح الإنسان أضحية. من أراد أن يضحي فليمسك عن هذا. أيضا سنة الأضحية: لك بكل شعرة حسنة، إن استطعت أن تضحي فهي سنة ثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم، ومن عجز فلا يكلف الله نفسا إلا وسعها. أيضا من الأمور التي يوصى بها يا أحبابي اجتناب المعاصي، غض البصر عن الحرام، ترك الغيبة والنميمة والسب والكذب والشتم والزور ولعن الناس، كل هذه من معاصي اللسان. الإكثار من الصدقة ولو ماء، علبة ماء تتصدق بها، عيادة المريض، صلة الرحم، زيارة المقابر، كل هذه الأعمال من الأعمال الصالحة. فلا تترك يا أخي المسلم أي عمل صالح تتذكره أو يتيسر لك في هذه العشر إلا وتعمل.